Bon, درتو كي دخلت ال dossier خلاص خلاص ال dossier دخلتو la commission médicale. دوكا راهو في la commission médicale، بصح ça fait presque 2 ans ما جاوبوناش la commission. كل يوم نعيط، كل خميس la commission تجوز، chaque الاربعاء تجوز، وانا كل خميس نعيط و est-ce que باش يحوسونا على l'hôpital. La commission قالوا لنا باللي حنايا اللي نحوسوا على l'hôpital في l'étranger. حنايا رحنا حوسنا، انا عندي عمتي اللي نشكرها بالمناسبه، هي اللي تجري علينا في فرنسا، هي اللي تحوس لي على l'hôpital باش دير le foie. لقاتني واحد في مارساي، ايه في مارساي لقاتني واحد، وهذاك البروفيسور دار لي devis médical، تسقام غالية l'opération. بصح قلنا معليش نتلموا نجمعوا دراهم، l'essentiel نلقاو l'hôpital وين ندير العمليه. كي واحد 15 jours عاود عيط لي عمتي، قالت لي البروفيسور هذاك ما قبلش يدير لكم العمليه، على خاطر هو ال foie ينحيها الواحد ميت، ما ينحيهاش الواحد حي. ديك الصحة الشجاعة اللي عندك باش قابلتي هذا المرض، ونقول لك باللي وصلي وصلي قاعد ديما هكذا، على خاطر راني مأمنة باللي يجي نهار وين تبراي. الحل c'est que اليوم ان شاء الله la commission هذه يتسمع فينا، les gens de la commission يشوفوا فينا ويقول لك c'est un cas grave، c'est un cas grave اللي il est urgent باش نبعثوها. هذا ما كان، et c'est ça qu'on essaye de faire مع كاتيا، فهمتي؟ لو كان تفقدي الامل خلاص واحد ما يعاون من بعد. لازم تقولي بلي oui، j'ai encore du courage، je veux y aller ونامن. لا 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 لا، عندي ال courage، انا عندي. Donc هذا واش نحوسو حنايا، باش دير le foie، باش دير العملية تاعها، تروح تبرا. عام من بعد اكيد حبيتوا تعرفوا اخبارات كاتيا، هل دارت العمليه؟ هل راحت تداوي في الخارج؟ المهم وش راهي صحتها اليوم؟ كاميرا جاك المرسول تنقلت لبجايه باش تجيب لكم الصحيح. شوفوا معايا الروبورتاج اللي وجدته لنا صحفية يمينه سعيدوني، شوفوا معايا. Une année déjà فاتت على بث حالة مقبول كاتيا البجاوية البريئة اللي عندها رحلة كبيرة مع مرضها المزمن الجبار l'insuffisance rénale. فشدينا ريحاننا لبلاد القبايل في عزيزن باش نطلوا على كاتيا وندوا شوية بركة ونطمنوا عليها ونجيبوا لكم خباراتها ونشوفوا واش تبدل في حياتها بعد ما وصلها مرسول المحبة والإخلاص. مرحبا بك حياة. الله يسلمك، مرحبا بكم. الله يسلمك. بعد عام اللي جزتو في برنامجك المرسول، المشاهدين الكرام حبوا يعرفوا اخبارات كاتيا، الصحة ديالها تقلقنا بزاف عليها، donc جينا باش نشوفوها واش تبدل في حياتكم بعد ما جزتو في برنامجك المرسول اللي صورتوه في تونس عندها عام. اولا نقول لكم يعطيكم الصحة ونديني العسلامة في مدينة بجاية. الله يسلمك. Exactement باكاو. Oui. ثاني مير تنقرانت سقمي دوسا la première fois plateau كون تبعنا. ملي جينا la première fois وانتم معانا. ملي جازت كاتيا في جاك المرسول تبدلو بزاف حوايج. شغل قبل ما نجيو لجاك المرسول كنا نجري وصح نديرو et tout، بصح ملي جينا لجاك المرسول ما راناش نحسو روحنا وحدنا. Avant جاك المرسول شغل العائلة تاعنا برك اللي تجري على كاتيا، عندي خواتاتي، عندي بابا قبل ما يمرض، عندي انا ويما، هذا ما كان واحد ما يسقسي واحد. بصح après جاك المرسول كاينين بزاف ناس عاونونا، كاينين يعيطوا باش يعاونوا ماديا، كاينين يعيطوا يعاونوا معنويا. تما حوايج هادو كامل شغل نقصت شوية شغل ثقل ولا شوية صغير، ثقل ولا شوية صغير، حسينا روحنا شوية، ريحنا شوية. Déjà كي يعيط واحد برك يقول لك واش راهي كاتيا، تسوى الدنيا وما فيها. صح، تسوى الدنيا وما فيها. والله غير نشكر بزاف بزاف كامل اللي عيطوا، نشكرهم بزاف بزاف، نقول لهم يعطيكم الصحة، vraiment حابين تشغل غاضتهم كاتيا مليح مليح. وين راكم لاحقين في العلاج تاع كاتيا؟ نذكر برك اعزائي المشاهدين باللي كاتيا لازمها double transplantation، لازم دير ال foie ولازم دير les reins. ال foie c'est une double opération. وين les donneurs كاين؟ كاينين. انا نمد لها الكبده ويما تمد لها le rein. C'est bon، les dossiers واجدين، c'est bon. بصح الحاجة اللي تخص l'hôpital وين نديرو l'opération. Voilà، حاولنا نديرو des contacts فرنسا et tout، بصح ما قبلوش. فرنسا يقولوا لنا باللي الجزائر تبعث les malades وما تخلصش، impossible نعاودو نحكموا un malade جزائري. Voilà، après جاك المرسول، كاينين ناس عيطوا فرنسا. انا في البلاطو هضرت على واحد بروفيسور اسمه بوجمعه، خدم في hôpital Rennes. كاين وحده مراة تسكن قدامه، راحت ليه، نشكرها المراة هذه، على بالي بلي تما مشاهده مخلصة للحصه، نشكرها بزاف. راحت ليه، واش قالها؟ Bon، ما شفتوش، خلات له رساله. واش قالها؟ قالها انا ما نقدرش نشدها على خاطر l'administration ما تقبلش. انا واش قلت للمراة هذه؟ قلت لها قولي لبوجمعه، من هو من جيجل البروفيسور هذا، قلت له تقول البروفيسور هذا باللي دراهم تاعو يدخلوا له قبل ما كاتيا تروح لفرنسا، حنايا نبعثوا دراهم، نجمعوا دراهم. على بالي بلي مازال الخير، مازال كاين الناس يحبوا يعاونوا، مازال كاين الناس يحبوا يديروا الخير. واش قال لها؟ قال لها من هذاك النهار ما répond اش. المراة هذيك عيط لي، قالت لي voilà حياة، واش صرا؟ قلت لها ماشي la faute تاعك، انت درتي اللي عليك. Voilà، نشكرها بزاف بزاف. دركا vous êtes à la recherche de quoi alors؟ دوكا رانا à la recherche l'hôpital. Voilà، c'est ça. Après ومن بعد عيطوا لي من اسبان ثاني، حاولوا يحوسوا معايا l'hôpital، ما لقاوش. عيطوا لي من الجزائر، قالوا لي وقتاش حبيتي تجي للجزائر؟ اهبطي برك la gare routière وعيطي، ما تقلقيش كاع روحك. عيطوا لي من تيزي وزو، عيطوا لي مع زازكا تتفرسوا، عيطوا لي من جميع انحاء الوطن. Donc الحصة تاعنا كان عندها صدى واضح وكبير. مليح. ملموس. ملموس. ملموس، يعني كاين هناك ناس اقترحوا عليكم مساعدات مادية، معنويه، وحتى انهم يسالوا ويحاولوا يتواصلوا مع الجهات والسلطات المعنية باش الكاتيا تقوم بالعملية تاعها. Voilà. Je suis papa. ذا شو تتمنى ذا ساقيني à travers la caméra de جاك المرسول؟ Je dirais تجي sa guérison. La guérison totale. Oui, la guérison totale. J'ai beaucoup souffert. على جليس. Oui. Je sais pas si j'ai souffert. Souffrir كل. Oui. توعر la maladie ناس تحسهم يساتاس داكيني. Oui. بالشفاء عليها ان شاء الله. بالشفاء عليك انت تاني. Merci. فرحة باش يسمعونا. الله يسلمك. فرحة باش تحبين كاسيا. Vraiment تعاونا. يمينة طيب. الله يسلمك. إدنا في كاسيا. أدير زنغونا البكارو. يعني فرحة سيسون مليح مليح. أجربهم كي ودي تحسيسي الحصي. أسيس تحس مليح مليح. هذا الجبر هذا الزرد شو السواد يمات. شو السوا تسع. ولا 9 شو 9 سنين هي باش يقدروا لي تسيلي هلكي غير سوبستو حسن قرا وتزيدو تربحان كنا لا انت تهلكي كي تهلكي ما تروح على ديال لي تساوتي كزا هاد ولا دارو خمسة ساوتي كزا تسقسي تاع بوطي زرتي سوا كراوي ساعة نكا تحسسن الحصة أسيس تحس مليح مليح. أنا عاون ما هذا ربي، ما هذا ربي يا أما الطبيب، أما الطبيب، أما الحكومة، أما ال journaliste، أما غير واحد يسلال. هذه اللي أسرة تقشيشتا مزيان سوفري أما سفاموليات نطلب ربي عندي ربي سلفي. ومن بعد تروحي ديري séance تاع dialyse، c'est ça؟ شحال تقعد la séance؟ 4 سوايع. 4 سوايع. وشحال ديريها في السمانه هاد la séance؟ 3 مرات. 3 خطرات في السمانه. donc انت الحياة تاعك مرتبطة ب la clinique، ديري les va-et-vient وكلش. ومازال هناك امل باش تبراي ان شاء الله؟ عندك امل؟ شويه. شويه. بصح معاك العائلة ما شاء الله، t'encourager فيك، surtout اختك حياة toujours معاك، ها؟ toujours معايا. واش راكي اليوم؟ قولي لهم عبر. شوية. باش تبراي هي الوالد تاعك. ما فهمنا اللي مازال في تعمل عملية رغم ذوي الرحيمة مع مركز غسل وتقديم دم فعشها. Il y aura rénale, il faut tout un refaire, faire un conseil. Ce qui concerne le comme on a dit, ils ne font pas ici. Justement, من الجزائر يتنداروا à l'étranger moyen. Voilà. Ce qu'il faut, donc, l'ont à la recherche de l'hôpital précis.